السلام عليكم. ان شاء الله في الفيديو غادي نخدموا ليكزارسيس 10 في ترموديناميك سي ام سي اس 4. هذا هو ليكزارسيس ديالنا. قال لك لي دوني اكسبيريمونطال ديكيليبر ليكيد فابور دو l'acide nitrite sont données suivant l'évolution de la pression de vapeur saturante de l'acide nitrile pur en fonction de la température. دونك عطاونا المعطيات التجريبيه بالنسبه لهاد ليكيليبر ديال ليكيد فابور ديال لاسيد نيتريل. دونك التطور ديال لا بريسيون بدلاله لا تمبيراتور. السؤال الاول قال لك كالكيلي لانتالبي دو فابوريزاسيون دو لاسيد نيتريل سون لا بريسيون ستاندard considérée indépendante de la température. On suppose que le volume molaire du gaz est très supérieur à celui du liquide et que le gaz se compose comme un gaz parfait. دونك باش نجبدو هاد لانتالبي دو فابوريزاسيون خصنا نعرفو لو فورمي دوك لابيرون، يعني خصنا نرسمو دياغرام لا تمبيراتور بدالة لا بريسيون ونحدو لا درواس من خلال هاد لو فورمي دوك لابيرون اللي غادي نوريكم دابا. عندنا الفابور دونك من ليكيد الغاز، دي دو اي ديال الغاز كتساوي في ديال الغاز دي دو بي موان اس ديال الغاز دي دو تي، و دي دو اي ديال ليكيد كتساوي في ديال ليكيد دي دو بي موان اس ديال ليكيد دي دو تي. اليكيليبر دي دو اي ديال الغاز كتساوي دي دو اي ديال ليكيد. دونك نحط لو فوليوم في هاد الطرف والانتروبي مولير في هاد الطرف، وندير دي دو بي سيغ دي دو تي اللي كتساوي دي دو اس سيغ دي دو في. بما ان الفوليوم ديال الغاز قالك سيبيريور الفوليوم ديال الليكيد، يعني هاد دي دو في كتساوي لنا الفوليوم ديال الغاز. قالك الغاز سو كومبوز كوم ان غاز بارفي، يعني غنابليكيو لا لوا دو غاز بارفي اللي كيقول بي في ايكال ان ار تي ان ايكال ان مول، ونخرجوا هاد لو فوليوم اللي كيساوي ار تي سيغ بي ونعوضوه هنايا. أصبح لي دي دو بي سيغ دي دو تي كتساوي لا بريسيون لا شارلاتون دو فابوريزاسيون سيغ ار تي كاري. نجيب لا بريسيون من تحت هاد دي دو بي و دي دو تي نطلع هنايا وندخل الانتيغرال في هاد الطرف والانتيغرال في هاد الطرف. الانتيغرال ديال دي دو بي سيغ بي هو ال ان دو بي، والانتيغرال ديال 1 سيغ تي كاري هو موان 1 سيغ تي. دونك أصبح لي ان دو بي كتساوي ناقص لا شارلاتون دو فابوريزاسيون sur R1 sur T plus واحد لا كونستانت. يعني ملي غنجي الدياغرام دوك لابيرون غادي ندير L de P كيساوي ليا F1 sur T la pression en fonction de la température. la température عطاوها لينا بالدغري سيلسيوس، غنحولوها لكلفين كنزيدو 273 وغنديرو 1 sur T وغنضربو في 10 أس ناقص 3 باش نحصلو على شي فالور لي صغار باش يسهل لينا في الرسم ديال الدياغرام. وبالنسبه لا بريسيون عطاوها لينا، دونك غنديرو ان دو بي. دابا انا كنقلب على هاد لا شالور لا طون دو فابوريزاسيون. حنا كنعرفو المعادله ديال المستقيم y كتساوي ا اكس بلس بي. ا في هاد الحاله هي ناقص لا شالور لا طون دو فابوريزاسيون سور ار، و ا كاينه واحد الطريقه باش نجبدوها. كناخدو جوج نقاط من هاد لا دغوات وكنديرو الاسقاط ديالهم على ال دو بي وكذلك الاسقاط ديالهم على 1 سور تي. دونك باش نوضح لكم هاد الطريقه راه غير ديال الابتدائي، دونك طريقه اللي سهله. y كتساوي ا اكس بلس بي، ا كتساوي مسافه رأسيه على المسافه الافقيه. هذا معروفه كيديروه في الهندسه بزاف. يعني حنايا خدينا جوج ديال النقاط ودرنا مثلا اسقاط هنايا، خدينا واحد النقطه اللي هي 12.049 وخدينا واحد النقطة مثلا هنايا اللي هي 7.560، وهاد النقطة اللي خدينا في الأول غنديرها الإسقاط لتحت على 1 سيغ تي اللي هي 2.681، وكذلك النقطة الثانية اللي خديت منها غنديرها الإسقاط هنايا هي 3.663 في 10 أس ناقص 3، يعني ناقص لا شارلاتون دو فابوريزاسيون سيغ ار كتساوي ناقص 4.57 في 10 أس 3، ونخرج هاد لا شارلاتون دو فابوريزاسيون اللي كتساوي 4.57 في 10 أس 3 مضروبة في ار، و ار كتساوي 8.314، يعني لا شارلاتون دو فابوريزاسيون كتساوي 38.24 كيلو جول باغ مول. دونك غادي نرجع وغادي نوضح لكم هذاك الشيء اللي درت. وبالنسبه للناس اللي ما فاهمينش هاد الطريقه راه كلشي قراها معادله مستقيم y كتساوي ax بلس b. y في هاد الحاله هي ln دو b، اما a في هاد الحاله راه كتساوي لنا ناقص لا شارلاتون دو فابوريزاسيون سور r، و x هو a سور t، و b في هاد الحاله هي هاد لا كونستانت، وهذيك ا اللي قلت لكم كتساوي هي المسافه الرأسيه على المسافه الافقيه اللي جبدنا دابا
كيفاش كنجبدوها؟ سهله. المسافه الرأسيه هذه المسافه الرأسيه، والمسافه الافقيه هي هذه، يعني كدير المسافه الرأسيه على المسافه الافقيه. دونك قلنا المسافه الرأسيه على المسافه الافقيه، خذ اي نقطه. دونك اعلى نقطه هي هذه، خديت القيمه ديالها وكنقص منها ادنى قيمه اللي هي هذه، يعني هادشي في المسافه الرأسيه. هذه جاتني في هذه النقطه، وخديت مسافه رأس يعني سنايا الاسقاط ديالها جات في هذه النقطه، يعني هاد البوا ناقص هذه. دونك هادشي كندير الاسقاط ديالو في هذا المحور، هذا المحور إكغيك على، وكناخد البلاصه اللي خديت عليها اعلى نقطه اللي هي هذه. دونك الاسقاط ديالها على المحور مثلا اكس، دونك مثلا غتعطيني هذه القيمه، كنقص منها هذه القيمه اللي الا درت ليها الاسقاط هنا. دونك هذه راه باينه واضحه، راه كلشي عارفها. السؤال الثاني قال calculer la température d'ébullition de l'acide nitré sans la pression standard on donne la valeur de la constante de gaz par PA كتساوي 8.14 جول فوا كلمة موان 1. دونك خاصنا نحسبوا لا température d'ébullition، يعني درجة الحرارة مي كيبدا مثلا الماء ولا هاد لاسيد النيتريل كيبدا يتبخر. دونك انا خاصني نجبد ليهم غير هاد لا température. بالنسبة لا بريسيون قالك في ليطا ستوندار، ليطا ستوندار لا بريسيون كتساوي 1 اتموسفير الا حولنا لباسكال كيساوي 1.013 في 10 أس 5، وهاد ناقص لا شالور لاتون دو فابوريزاسيون سور ار ديجا هي اللي لقينا دابا هي لا بونت. بقات لينا هاد لا كونستانت مثلا هذيك بي، كنرجعوا للشكل ديالنا وكنشدوا هاد المحور هذا وكنطولوه. من كطولوه هاد لا درواس النقطه اللي كتقاطع مع هاد المحور إكغيك هي هذيك لا كونستانت. ولا طريقه اخرى، حيت هاد الطريقه الرسم اللي غادي ديروا نتوما ملي غتبغيو تطولوا هاد المحور يعني خاصكم ديروا واحد الرسم اللي هو كبير بزاف. دونك من الاحسن ديروا واحد الطريقه اللي بسيطه. دونك الطريقه ديال الاجابه السؤال الاول فاش جبدنا هذيك لا بونت، دونك غادي نطبقوها هنايا. دونك اعلى نقطه قلنا هي البلاصه اللي غادي تقاطع لينا مع هذا المحور إكغيك ياك. دونك هذيك هي لا كونستانت غنسميها هي اكس، كنقص منها ادنى نقطه، وهذه المسافه الرأسيه. ادنى نقطه خدينا هي 7.560، بقيت محافظ على نفس القيم اللي لقيت في السؤال الاول على. دونك الا كانت ادنى نقطه هي اكس، يعني الاسقاط على إكغيك غادي يكون زيرو ناقص هاد 3.663 في 10 أس ناقص 3 كتعطينا ناقص 4.57 في 10 أس 3. يعني الا جبدتو هاد اكس غادي تلقاوها كتساوي 24.3. دونك لا كونستانت راه كتساوي 24.3. وغنجي غنعوض كل حاجه بالقيمه ديالها في هاد ليكواسيون، وغادي نجبد هاد لا طومبيراتور. وما تنساوش لا بريسيون نحولوها لباسكال. غادي تخرج لكم لا طومبيراتور كتساوي 357 كلفين. الا بغيتو تحولوها دوغري سيلسيوس كنقصوا 273 غادي تعطيكم 84 دوغري سيلسيوس.